بسم الله الرحمن الرحيم. الأسلوب العشرون، يعني الأسلوب العشرون إن بفضله تعالى وصلنا من البداية إلى 20، وهذا الأسلوب أسلوب إن. كيف نستعمل إن في لغة العربية؟ مثلا إن كنت في شك من أمر هذا الطالب فدعه ولا تكلمه. إن كنت في شك إن كنت في شك من أمر هذا الطالب فدعه. ودع يدع دعة بمعنى اتركه، ولا تكلمه. کلم یکلم تکلیم بمعنی بات کرنا. ان کنت فی شک من امر هذا الطالب، اگر آپ اس طالب علم کے معاملے میں شک میں ہیں تو اس کو چھوڑ دیں اور ان سے بات نہ کریں. وللمؤنث ان كنت في شك من امر هذه الطالبة فدعيها ولا تكلميها. ان كنتما صادقين في ادعائكما فلا تترددا. ان كنتما صادقين في ادعائكما. صادقين بمعنى صادقين. هناك مثلا تثنية في حالة النصب، خبر كان يكون منصوبا. إن كنتما صادقين في ادعائكما، ادعاء أي في دعوكما، فلا تترددا أي تردد يتردد ترددا بمعنى شک کرنا. فلا تترددا. ان كنتما صادقين في ادعائكما فلا تترددا. استأذن المعلم ان كنت مصرا على السفر. مثلا ان كنت مصرا، اصر يصر اصرار، انا اصرار کرنا. ان كنت مصرا على السفر فاستأذن المعلم. استأذن المعلم ان كنت مصرة على السفر. لا تخبر أحدا إن كنت عازما على الرحيل. لا تخبر، أخبر يخبر إخبار، هذا من باب إفعال. لا تخبر أحدا. إن كنت عازما، إن كنت عازما، عزم يعزم عزما معنى أي الإرادة مثلا بالقوة بالعزم. على الرحيل، رحل يرحل مثلا عندما يغادر ويترك ويذهب يقال الرحلة. لا تخبر احدا ان كنت عازما على الرحيل، اگر آپ سفر کا پکا ارادہ ہے کر چکے ہیں تو کسی کو مت بتائیں. ان تسترت عن الناس فإن الله لا يخفى عليه شيء. تسترت عن الناس فإن الله لا يخفى عليه شيء. ان تسترت، تستر يتستر تسترا معناه أي اختفى اختبأ. التستر بنفسه. مثلا ان تسترت أي تستر بمعنى اختفى اختبأ. مثلا تسترت المرأة بحجابها بمعنى تحجبت. وأيضا يقال في اللغة العربية من الصعب أن يستتر المرء عن أخطائه وعيوبه. مثلا نحن لا نستتر عن أخطائنا وعيوبنا. وأيضا يقال حاول التستر عن أخطائه. حاول التستر أي حاول أن تخفي عن أخطائه. إن تسترت عن الناس، اگر آپ چھپ گئے لوگوں سے، فإن الله لا يخفى عليه شيء، اللہ پر کوئی چیز مخفی نہیں ہے. إن أخفيت علي أمرا فإن الله سيظهره ولو بعد حين. أخفى يخفي إخفاء، وهذا أيضا من إن تستر مثلا من باب إفعال. خفي يخفى چھپنا، أخفى يخفي چھپانا. إن أخفيت علي أمرا فإن الله سيظهره. سيظهر، أظهر يظهر إظهار، ولو بعد حين، ولو بعد وقت. مثلا إن كنت مريضا فأتني بتقرير طبي يثبت مرضك. مثلا هناك الطالب غاب يوما أو يومين أو 3 أيام، ثم جاء إلى الصف وقال الأستاذ لماذا غبت؟
قال الطالب كنت مريضا فلهذا ما قدرت أن آتي إلى المدرسة فلهذا تأخرت عن الدراسة. فقال الأستاذ إن كنت مريضا حقا فأتني بتقرير طبي يثبت مرضك. فأتني بتقرير طبي. تقرير، قرر يقرر تقرير. مثلا تقرير معناه ما يكتب لتبين تفاصيل الأمر. مثلا نحن تشاورنا ثم بعد ذلك كتبنا ما تشاورنا، ما قضينا حول الأمر، مثلا حول القضية، ثم بعد ذلك بعد المشاورة نحن جميعا اتفقنا على أمر الأول. مثلا هذا الأمر الذي اتفقنا عليه، وهذا يقال له التقرير. ثم بعد ذلك نحن نكتب هذا الاتفاق في صفحة يقال له التقرير. مثلا أيضا التقرير السياسي يقال في اللغة الأردية يعني سياسي منشور، بيان مفصل يتضمن توجهات حزب أو هيئة سياسية حكومية وتوجيهاتها، يقال لها تقرير سياسي. التقرير الطبي مثلا الطبيب عندما تذهب إليه وهو يكتب ويفحصك، ثم بعد ذلك يكتب لك دواء مثلا يقال لها التقرير الطبي. فأتني بتقرير طبي يثبت مرضك. مثلا هذا التقرير يثبت مرضك، يثبت إثبات ثابت کرنا. تبسم وإن كنت حزينا. حزن يحزن من باب السمع، يسمع حزن يعني غمگین. تبسم يتبسم تبسما من باب تفعل مسکرانا. تبسم أي تبسم يعني الضحك من غير صوت، يقال له التبسم. وإن كنت حزينا اختر التقى معنى التقية والتقوى. وإن كلفك المال والشقاء، اگرچہ آپ کو کلف یکلف التکلیف معنی کلف معناه أي إذا أوجب عليه ألزمه. وإن ألزم عليك المال والشقاء أي والشقاء یعنی والتکالیف، یعنی آپ کو اگرچہ مال اور مشقت برداشت کرنا پڑے. جاء المدير فهل لي أن ألقاه. مثلا إذا جاء المدير فهل يمكن لي أن ألقاه أي أن ألقاه يعني أن ألتقيه، ملاقات کر سکتا ہوں. إن جئتني طالبة لما قصرت معك. إن جئتني طالبة يقال لبنتك أم لأختك إن جئتني طالبة لما قصرت معك، میں آپ کے ساتھ کبھی کمی نہیں کروں گا اگر آپ میرے پاس طلب لے کر آئیں تو. إن كان من أصحابك فعليك إكرامه. مثلا هناك جاء ضيوف إلى بيتك وقال لك والدك إن كان من أصحابك فعليك إكرامه، لازم عليك إكرامه. وإن كان من معلميك فإن إكرامه واجب. مثلا إذا كان الضيف من معلميك فإن إكرامه واجب عليك. وأيضا إن صدقتني لأكونن لك أخا مشفقا كريما. إن صدقتني أي مثلا إن صدقتني أمامي ولا تكذبني لأكونن لك أخا مشفقا كريما. مشفقا كريما معناه مشفق يعني رحم والا. إن زرتني لأكرمنك إكراما لم تر مثله. مثلا إذا جاء إن جئت إلي زرتني، إن جئت إلي لزيارتي لأكرمنك إكراما لم تر مثله. لم ترى هذه يعني هذا الإكرام يعني لم تر مثل هذا الإكرام من قبل هذا. إن غديتك في المطعم فهل تعشيني فيه. مثلا إن أطعمتك في الغداء، إن أطعمتك الغداء في المطعم
فهل تعشيني، فهل تطعمني. العشاء الغداء معنى الطعام في عند الظهر يقال لها غداء، والعشاء الطعام بعد المغرب يقال لها طعام الليل. طعام الليل يقال له العشاء. يقال إن غديتك أي إن أطعمتك الغداء في المطعم، في هذا المطعم، فهل تعشيني، فهل تطعمني العشاء فيه. إن أطعت وأيضا إن أكرمتني بزيارة لأكونن لك من الشاكرين. إن أكرمتني بزيارة لأكونن لك من الشاكرين، أي إن زرتني و بزیارتک اکرمتنی لاکونن لک من الشاکرین، میں آپ کا بڑا شکر گزار ہو جاؤں گا. ان اطعتنی فیما آمرک، اگر آپ میری اطاعت کریں گے جس کا میں کہتا ہوں. لو کافئنک علی جمیع اعمالک. کافأ یکافئ مکافأہ معناه جازا یجازی مجازاتا، ای لو جازینک علی جمیع اعمالک. يقال كافاه مثلا احسن مكافاة، كافاه على ما قدم من خدمات مثلا في شركة وفي إدارة، يقال كافاه على ما قدم من خدمات أي جازاه. وأيضا يقال إن نلت درجة الشرف فهل أعطي. إن نلت نال ينال نيلا، أي إن حصلت درجة الشرف معنى position. فهل أعطي أي فهل أهدي، فهل أمنح شيئا، فهل أعطي شيئا، فهل أهدي شيئا، فهل أمنح شيئا. منح يمنح، هدا يهدي، أعطى يعطي، دینا تحفہ دینا، یعنی کیا مجھے کچھ دیا جائے گا. إن دفعت لك أجرة السيارة في الذهاب فهل تتحملها في الرجوع. مثلا هناك صديقان يذهبان إلى المدرسة وإلى الجامعة إلى مكان آخر، فقال أحدهما إن دفعت لك أجرة السيارة في الذهاب. مثلا في الذهاب أنا أدفع أجرة السيارة، فهل تتحملها في الرجوع. فهل تتحمل أي فهل تتحمل هذه الأجرة في الرجوع من هناك إلى مكاننا، يقال فهل تتحملها في الرجوع. كف 8 جمل متنوعة مستعملا فيها إن.